هذه هي عندان، هذه هي عندان. انظروا ماذا فعل بشار الأسد في عندان. عندان تقصف بالدبابات، كل ثانيتين قذيفة تنزل من كلية المدفعية على مدينة عندان. يا أحرار العالم، يا أهالي حلب، انزلوا إلى الشوارع نصرة لأهالي عندان. إنهم يدكون بالقذائف والدبابات بشكل مستمر، كل 10 ثواني تنزل قذيفة. لم يبقى بيت في عندان. انظروا إن بيوت عندان تحترق. يا أحرار العالم، انظروا ماذا يفعل بشار الأسد. انظروا هذه عندان تحترق، إنها تدك بالدبابات والمدفعية. انظروا، لن نترك لكم الصورة لتروا ماذا يفعل بشار الأسد في عندان. يا أحرار حلب، انظروا إلى الشوارع، كبروا، اقطعوا الطرق، هاجموا المفارز والفروع الأمنية. انظروا ماذا يفعل بشار الأسد في عندان. يا أحرار العالم، يا أحرار حلب، انظروا إلى الشوارع، انزلوا بكل ما لديكم من قوة. هذا هو بشار الأسد يحرق عندان لأنها خرجت لأجلكم، لأنها خرجت لأجل أطفال حمص، لأجل نساء درعا، لأعراضنا، نصرة لديننا. ها هي الصورة تتحدث. الله أكبر. الله مدينة أكبر. عندان 18/6. مدينة عندان تحترق، مدينة عندان تقصف. الله أكبر، الله أكبر. عندان تحترق. الله أكبر. احتراق أحد المنازل بسبب القصف.